تشترك. اوعى تفطر عشان تاخد حسنات, اوعى تاكل بطاطس ده هطلع لك في المنام. حط حالا اللايك عشان تبقى جمدان, حط حالا اللايك عشان تبقى جمدان. وازيكم يا ابطال, عاملين ايه؟ وحشيني جدا جدا جدا. قبل ما نبدا فيديو النهارده ما تنسوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. وفيديو النهارده يا ابطال زي ما انتم شايفين, ايوه انا النهارده ابطال ونس داي وداخل في سيرفر عام انا وبابا بابا ونس داي. يعني بابا ونس داي يعني وي والدي ده بابا اسمه, والله يا جدعان ما اعرفش اسم ابويا من ساب ما اتولدت, لكن بتضحك عليا يا بابا. انا اسف يا بابا, يعني انا اسف. ايه المفروض انت قلت ونس داي؟ انا اسف يا بابا. اوه ايه في ليه عملت فيا كده ليه يا بابا؟ ما خلاص يا عم, خلاص يا ابويا. عامه يا ابطال ده مش ابويا, ده بقول لك ايه يا حمايكس, تعالى بسرعه تعالى عشان نواجه الناس. انت فعلا انت مين عشان الناس بس تصدق ابطال؟ عشان تصدقوا تعالى هنا. ايوه اتحول وهات لبسك الاصلي. المفروض ده ابطال مش بابا. يعني بصوا يا ابطال, ده مش ابويا بجد, ده مش ابونا ازاي, ولكن ده احمد اكس. هو مشيته, والله مشيته يا جدعان, وانتوا اكيد عارفينها. بجد يا ابطال الدنيا كلها حرفيا ضلمه وانا وبابا تمام, اللي هو بصراحه مش عارف ليه حد دايما ايده على مناخيره, واكيد عنده برد. الف سلام عليك يا بابا, قولوا تحت في الكومنتات الف سلام. قولوا تحت في الكومنتات الف سلام عليك. خلي بالكوا احنا دلوقتي داخلين السيرفر تمام, كله اجانب, مفيش ولا واحد عربي, والمفروض ان احنا دلوقتي بردك يعني اجانب, لان ونس دي يعني مصري يعني ولا عربي تمام. اكيد يعني ونس دي مش سعودي يعني تمام, ولكن دي ونس دي هاي. ايوه كده هو ده الكلام. يلا نقول له هاي. ايوه كده احنا اجانب. لزجو على بيت 11 عدل يا باشا, لزجو على بيت 11 يا والدي. يلا لزجو. يلا احمد اكس, يلا احمد اكس كده مفيش حد سامعنا. ماشي, لان الجرس كده خلينا نبدا نعلي الصوت. ايوه نعلي الصوت كده تمام, واضح كده ان حرفين ابطال مفيش اي حد عايز يفتح لنا. تمام جدا. او ماي جاد, ايه ده بابا الاجنبي؟ ليتس جو. بتقول ايه يا بابا؟ هو از اونر. بقول لك ايه, احنا مش هنسال. بص هقول لك على حاجه. بص احنا مفيش وقت اصلا اللي احنا نسال, على طول نقول يا باشا جايبين السلم, اتعلم من ونس داي بنتك حبيبتك, ونعمل كده وننط كده ايزي. سو ايزي كمان. يلا اوعى بس تعمل صوت. تاتا امشي واحده. ايه انا مش عارف ساعه كنت بمشي ازاي. امشي واحده. كنا بنمشي ازاي كده؟ لا مش كده ولا كده. يا لهوي, سمع صوتي, سمعوا ايه اللي انا بعمله؟ ايوه كده, سيكس سنيك. ايوه واحده. يا رب يكون مفتوح, طلع مقفول. ماشي عادي هنمشي واحده كده برضك تمام. ايوه انت بتعمل ايه؟ مش عارف هو بصاحبك هو عايز ايه بامانه, مش عارف هو انت عايز ايه. ماشي تعالى ورا, تعالى بقى معايا من سكا. ايه ده؟ واضح كده ان هي دي شفره ولا عشان نفتح البيت بتاعهم, والله حاجه غريبه. عامة ماشي تمام, اوعى بس الكهرب, اوعى نقف على الحاجه دي تمام. مين صاحب البيت ده حرفيا؟ تمام, تخيل البيت. او ماي جاد, بيت مقفول للاسف, مش هنعرف ندخل البيت ده. ماشي عادي تمام جدا ولا يشغلنا. يلا بينا, يلا ننط كده. ليتس جو. بقول لك ايه, احنا مش محتاجين ننط. هو انت بتحاول تفتحه؟ مفيش فايده للاسف, انسى. خلينا نروح بيت 13. ليتس جو. يلا بيت 13, اوعى تكتب حاجه كلمه عربي تمام. تعالى بيت 13 واحده اتسحب. ماشي يلا, 1 2 3 مقفول. مقفول يا دي القفل. يعني انتوا خايفين من ايه يعني؟ ده دي ونس داي. طب ثانيه تعالى نحاول كده نلف. ايه ده؟ اهو ايه ده؟ كخ ده جواف, دول تبع جواف. هاي, اوعى تكتب باي حاجه بالعربي تمام, اكتب كله انجليزي حتى لو هتكتب اي حاجه تمام. ايه ده؟ واحد عايز يشيلني. ايه ده بيقول لي بلان؟ لا ما ينفعش يشيل ونس داي. لا يا عم غلط والله غلط. اقول له اوبن ذا دور. هو ده. ايوه افتح لي ده بعد اذنك. ثانيه, انا من اكتر متابعينك يا بلال. يا عم وانا بحبك والله, وانا بحب كل الابطال, بس مش دلوقتي عشان احنا دلوقتي متقمصين شخصيه ونس داي. بعد اذنك يا حبيب قلبي, مش دلوقتي عشان احنا متقمصين شخصيه ونس داي. يبقى انت مش صاحب البيت. يبقى دلوقتي احمد اكس هنروح على بيت, ايوه بيت 19. يلا بينا, عشان المفروض دي بتقول ايه ده, بيبي اسمها ايه ده, بيبي اوكا 1 years old. عندها سنة 1 years old, عندها سنة يا جدعان. ايه ده بجد ده ولا ايه؟ عامة مقفول برضك والله يا جدعان. قلتوا يا جدعان ثانية, هي فعلا في بنت جوه عندها سنة نايمة؟ طيب الكمبيوتر مفتوح على روبلوكس جوه, والله يا ابطال الكمبيوتر مفتوح جوه على روبلوكس. ماشي تمام, اما نشوف كده كاتب وات. ايوه عاش عليك والله اسطورة. ايوه بص انا طلعت فين, يا بابا ونس داي. واسمه ايه اصلا الراجل ده؟ ايوه تعالى نط. يا سلام يا لهوي على الجمدان, حلو قوي. ايوه للاسف يا ابطال هنا, حتى هنا مقفول تمام, ما نقدرش
شويه بتندوس على اي حاجه من هنا يعني تفتح البيت، ولكن خلونا ننزل كده هوب ادي ما عملناش اي حاجه. عارفين هنا هنا بيتفتح بحر. انا فاكر هنا الباب ده المفروض بيتفتح هنا بحر، ولكن واضح كده ان كل البيوت حرفيا كل البيوت الاجانب مقفوله. تمام، ايه ده البيت اللي بتكتب؟ هي دي اصل صاحبه البيت. او ماي جاد، خلاص خلاص واضح كده اللي مفيش امل مفيش امل. البيت ده حرفيا ايوه بيت 20، خلينا نلحق. يلا 1 2 3 يلا بينا. تمام يلا واحده واحده. ها اوعى اوعى حد يشك فيك. هاي هاي ايوه البنت واضح ليها فرحانه وسعيده. هاي ايوه ايوه كده تمام. بس حبته مش حافظ غير هاي. اي ام ذا فازر اوف وينزداي. يس اوف كورس، ايوه فعلا الموضوع ده حقيقي، ده فعلا ابويا يعني. كذب ده بلا ما ينفعش تكذب. ما انا اسف يعني استغفار عظيم، ولكن ثانيه. ايوه هلو كم. ايوه ايوه هتدخلنا البيت. ايوه هتدخلنا البيت وهنعمل العمليه. ليتس جو ليتس جو. يلا يلا يا دي فرحانة يا جدعان، دي بجد فرحانة. يلا يلا اتفضل يا والدي اتفضل. شكرا جدا، قدم لنا بقى الشاي. لا احنا صايمين. اللهم اني صايم اللهم اني صايم اللهم اني صايم. لا لا ما ينفعش الكلام ده، ما ينفعش يا جدعان. ايوه هم طبعا بصوا بقى فرحانين اللي هو بقى يلا اعملي لهم الاكل وبتاع. لا يا جدعان لا احنا صايمين والله صايمين. لا ما ما لا فاستنج ايه فاستنج ايه، دي مش فرصة اللي احنا نفطر. قول لها حاجة ما ينفع. قول لها مش عايزين ناكل، احنا مش عايزين ناكل والله يعني. هم مستنيين مننا كلمة. أقول له في فرصة سعيدة. يا نهار أبيض. أقول لها واو مثلا يعني إيه ده ويلكم نواف. أقول مثلا واو مثلا اللي هو عايزك تبقى بطل البيت جميل تمام، ولكن أيوه بيوتيفول تمام. أنا مش عارف كتبتها كده غلط. هموت واكتب عربي هموت واكتب عربي. ماشي وكده بزيس زيس هاوس او مثلا ايوه ان البيت ده كويس تمام، البيت ده حلو تمام. ايه ده على فكره انا عارفك. او ماي جاد بعد الحمد لله قلت ان انا دخلت على بيت ناس اجانب عشان دول يعني ايه يعني مش مش هيفهموا يعني عربي. تعرف لو كتبت عربي هيحسوا ان اللغه دي عربي، لكن تمام. طب واحنا ايه ده كان يو بليز ادوبت مي. ايه ده ماما ما اعرفش ايه مي هاف سكول. او ماي جاد واضح الامهم يعني عايزه توديهم مدرسه. ايه الهاشتاجات دي يا احمد؟ يا احمد ما تفتحلوش يا احمد يا احمد يا احمد ما ينفعش تكتب. ايه ده يا احمد احمد بتهزر؟ هاشتاجات يا احمد هاشتاجات يا احمد. يا نهار ابيض بتضيعنا يا احمد. يا الله اقسم الموضوع مخيف والله موضوع رعب. بقول احمد بقول لك ايه ها بسنك واطلع ورايا ماشي نشوف هيعملوا ايه رد فعلهم ايه. بس 1 2 يلا يا احمد يلا يلا ايوه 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 عاش عليك عاش عليك. ما فيش حد واخد باله ان انا قمت. بسرعه بقى بسرعه نزل دي نزل دي بسرعه. يلا يا ونس دي يلا يا ونس دي. بس محدش هنا شايفني ودلوقتي حالا نعمل المهمه بتاعتنا بسرعه بسرعه. القنبله فين القنبله فين؟ اكيد مش حدش واخد باله. يلا عشان دلوقتي هفجر احمد اكس تمام. يلا احمد اكس ليتس جو يلا بينا بسرعه. هات الفلوس يا عم هات نصها ماليش دعوه. يلا جاهز عشان تجري. يلا 1 2 3 سلام عليكم. سانكس سانكس يا جدعان حبايب. ابو علي اللي جاب ابو علي في الموضوع. ابو علي يعني ايه ابو علي اللي ابو علي ده؟ دي خلاص احنا العصابه احنا العصابه. يلا احنا العصابه. مين مين مين؟ قال لها سانك. طب بقول لك بقول لك يا احمد تعالى ندخل نقول لها سانكس. تعالى ايوه نقول لها ثانك يو ثانك يو شكرا والله والله بجد. ايه ده؟ غيرت البيت بتاعها. ماشي يلا البيت اللي بعده نسرقه. يلا بينا يلا احمد اكس يلا قبل ما يتعمل ناخد فيه. يلا ناخد ايه نسرق نسرق يلا بسرعه. استغفر الله حبيبي انا تتخني. يلا انا اسف والله يا جدعان انا اسف والله. هي وينز دي شريره كده. سلام عليكم شو انا اسف. اي ام سوري اي ام سوري اي ام. بص بص يا ابتدى انا هاخد الفلوس منها اهو اهو. خدي خدي الفلوس اهو خدي فلوس والله. اديتني بان اديتني بان والله بموت يا جدعان والله الجد جد تجربه جامده. واحمد اكس خد بان ولا عمل ايه؟ يا لهوي يا لهوي احمد اكس استخبى ولا راح فين؟ كان في كان في بيت كام كان في بيت كام؟ خلينا احنا ابطال نشوف احمد اكس فين. ايوه ايوه ايوه
يا نهار ابيض يا نهار. ايه يا ابو علي؟ ايه يا عم بلال حبيبي يا عم والله حبيب قلبي. انت ابو علي ولا واحد بتقلده؟ اكيد واحد بيقلده. خد يا عم روبوكس، خد يا عم ان شاء الله ما حد حوش. يا سلام سلم. وبصراحه تجربه النهارده بصراحه كانت جامده جدا، وخلينا نبطل نقول لها اللي ده مقلب يعني او برانك على اليوتيوب. تمام، هنبطل نقول لهم يعني ايه اكيد الاجانب this is a prank on YouTube. تمام، انا مش عارف صح البنت بقى هتكون موجود هنا ولا ايه، ولكن عامه ابطال اهم حاجه اللي احنا قلنا لها، وهي اكيد ابطال هتقرا الكلام ده. تمام، بصح المقطع النهارده كان جدا جدا جامد. او ماي جاد، احمد اكس بصح كان عامل دور جامد قوي، ولعبناها صح، عملناها صح حرفيا ابطال، وخدنا فلوس كتير قوي. بس عامه انا اشيل فلوس. انا واحد بيقول ممكن ازاي اخد روبوكس؟ اهو يا باشا، خد يا عم احلى روبوكس اهو، اديله احلى روبوكس. واتطور لحد هنا وفيديو النهارده خلص. اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده. ما تنسوش تحت حاجه لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، ما حاجة تفعلوا زر الجرس عشان ينزل لكم كل فيديوهات الجيمنج الجديدة. وبس كده، يبقى جيمنج اكسوي، سلام.